السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكمل المحاضرة عن الدرجة المشتقة. الجزء الثاني من المحاضرة حيكون عن trigonometric function اللي هي الدوال المثلثية الاشتقاق مالتها. هي تكون بالمشتقة للدوال المثلثية 6 قوانين، اللي هي مشتقة الساين كوساين، مشتقة الكوساين سالب ساين، مشتقة التان هي سيجا تربيع، مشتقة الكوتا سالب كوسيكا تربيع، مشتقة السيكا سيكا تان، مشتقة الكوسيكا سالب كوسيكا كوتا. هذه يعني الأغلبية ماخذيها في المرحلة الإعدادية. أيضا مع ملاحظة أنه التان إكس هو الساين على الكوساين، الكوتاين بعكسه اللي هو كوساين على الساين، السيكا هو معكوس الكوساين والكوسيكا هو معكوس الساين. يعني هسه كل المطلوب من عندكم أنهم تحفظون هذه الست قوانين: مشتقة الساين كوساين، مشتقة الكوساين سالب ساين، مشتقة التان سيجا تربيع، مشتقة الكوتا سالب كوسيكا تربيع، مشتقة السيجا سيجا تان لأنه السيجا علاقتها بالتان فمشتقة السيجا سيجا تان، مشتقة الكوسيكا علاقتها ويا الكوتان إذا سالب كوسيكا كوتان ودائما يكون سالب. مثال prove that أنه مشتقة التان إكس تساوي سيكا تربيع الإكس. إحنا أخذنا القانون هذا، تان إكس هو مشتقة سيكا تربيع إكس. شلون نثبته؟ نروح نقول إنه التان هو يساوي لنا ساين على الكوساين. نشتقه شو نقول؟ المقام تربيع اللي هو كوساين تربيع الإكس. بعدين المقام في مشتقة البسط، المقام كوساين إكس، مشتقة الساين كوساين، مقام في مشتقة البسط ناقص البسط في مشتقة المقام ساين إكس، مشتقة المقام كوساين سالب ساين. كوساين إكس تصير كوساين تربيع الإكس، وهنا زائد ساين تربيع الإكس على كوساين تربيع الإكس. كوساين تربيع زائد ساين تربيع هذه القاعدة الذهبية اللي انتم ماخذينها، كوساين تربيع زائد ساين تربيع يساوي لنا 1 على كوساين تربيع الإكس. معكوس الكوساين هو السيجا تربيع الإكس. طيب مثال ثالث find مشتقة الإكس إذا كانت الفانكشن للإكس هي إكس تربيع تان الإكس. هنا حاصل ضرب دالتين، نقول الأولى في مشتقة الثانية زائد الثانية في مشتقة الأولى، الأولى هي إكس تربيع، مشتقة الثانية تان الإكس هي سيجا تربيع الإكس، زائد الثانية اللي هي تان الإكس في مشتقة الأولى 2 إكس. example ثالث find dy لا dx if y يساوي sin x أروح زائد cosine x. نفس القانون المشتقة بالنسبة لذولي كسرين، المقام تربيع 1 زائد cosine x كل تربيع، بعدين نقول المقام في مشتقة البسط مشتقة الساين cosine ناقص البسط اللي هو sin الx، ومشتقة المقام مشتقة الكوساين سالب ساين فيصير زائد ساين تربيع الx. هنا عندنا بالبسط في الجزء الأول 1 زائد كوساين الإكس في كوساين الإكس، ندخل كوساين الإكس على القوس يصير كوساين إكس زائد كوساين تربيع الإكس زائد ساين تربيع الإكس، يعني حيصير كوساين إكس زائد كوساين تربيع الإكس زائد ساين تربيع الإكس. كوساين تربيع الإكس زائد ساين تربيع الإكس يساوي لنا 1، يبقى عندنا هنا كوساين إكس، والمقام هو 1 زائد كوساين إكس تربيع، 1 من هذا القيم يروح ويا هذا القوس التربيع، فهنا بالبسط يبقى عندنا 1 بعد الاختصار على 1 زائد كوساين الإكس. هنا find المشتقة الثانية باي على 4 إذا كانت الواي إكس هي سيجا إكس، يعني هنا نشتقها مرتين. نجي هنا نشتقها المرة الأولى، المشتقة الأولى مشتقة السيجا هي سيجا تان، سيجا إكس تان الإكس. نجي المشتقة الثانية نقول الأولى في مشتقة الثانية سيجا إكس تبقى في مشتقة التان تصير سيجا تربيع الإكس زائد الثانية اللي هي تان الإكس ومشتقة الأولى مشتقة السيجا هي سيجا تان. نرتبهم هنا سيجا إكس وسيجا تربيع يصير سيجا أس 3 إكس زائد
تان سيجا تان فيصير سيجا تان تربيع الإكس. نعوض عن كل قيمة بالإكس باي على 4. الباي على 4 هي 45. فالسيجا هي عكس الكوساين، فشقد هي الباي على 4 1 على جذر 2 عكسها جذر 2، فيصير جذر 2 أس 3. وهنا السيجا أيضا جذر 2، وعندنا التان هو تان 45 هو 1. نعوض راح نطلع القيمة. عندكم هنا مجموعة من الهومورك، يعني نفس الطريقة ما بي أي إشكال. find مشتقة الإكس. إذا كانت الإف إكس هي هذه شنو دالة كسرية، هذه دالة متعددة الحدود تشتق كل حد واحد. هنا نفس الحالة دالة كسرية. ثانيا أريد المشتقة الثانية، عندك دالتين تشتقها، مشتقة أولى بعدين الثانية. الهومورك الثالث find the equation of line touch to the graph. يعني نريد اللاين يكون مماثل لهذا المنحنى. المنحنى هنا هو تان إكس في إكس تساوي 0، نشتقه ونعوض عن الإكس بعدين يساوي 0. المنحنى الثاني ساين إكس لما الإكس يساوي باي على 4، أيضا نشتقه ونعوض الإكس باي على 4. الرابع show that إنه الواي يساوي x sin x is solution of the equation. يعني نعطيني الدالة y تساوي x sin x، نعوضها هنا. هذه مشتقة، المشتقة الرابعة زائد المشتقة الثانية تساوي هذا الترم، يعني اشتق هذه المعادلة 4 مرات. هنا زائد عوض المشتقة الثانية هنا، لازم ناتج جمعهم اثنينهم شي يصير سالب 2 كوساين. الهومورك الخامس هذا مضاد. عندك قانون التشين رول. طبعا هذا التشين رول جدا مهم، موضوع هذا جديد عليكم ما مر عليكم سابقا. هسه احنا حنشرحها، بس إذا كان صادف عندكم أي إبهام أي شي ما أي خطوة ما واضحة تكتبولي على الكلاس أوضح لكم إياها بطريقة تكون شوية أدق. شنو هو التشين رول؟ احنا دائما نشتق الواي بالنسبة للإكس. ليش؟ يعني يعطيني الواي هي دالة للإكس، لكن لو انطاني الواي مثلا دالة لليو يعني مو للإكس، واليو ترجع هي دالة للإكس، فهذا أنا أريد أشتق الدي واي للدي إكس، فأنا ما راح أقدر أشتقه مباشرة. هشتق الواي بالنسبة لليو وأشتق اليو بالنسبة للإكس، فجعوضهم بهذا القانون. فأقول الدي واي إلى دي إكس، راح أقول الدي واي إلى الدي يو، يعني أنا اشتقيت الواي لمن؟ لليو، في دي يو إلى دي إكس هي الدالة الثانية دي يو إلى دي إكس، وراح تطلع لي دي واي إلى دي إكس. كأنما حتى تتأكد حلك صح، كأنما دي يو هذه تروح ويا هذه الدي يو، تبقى دي واي إلى دي إكس، تبقى دي واي إلى دي إكس، كأنما دي يو تروح إلى دي يو تبقى دي واي إلى دي إكس. شلون؟ هسه نبينها بمثال أوضح. y يساوي يو أس 9 واليو يساوي 3 إكس ناقص 1. أنا أريد دي واي إلى دي إكس. طيب هل إنه الواي هو دالة للإكس؟ لا، واي دالة لليو، إذا اشتقها شو تصير؟ دي واي إلى دي يو، دي واي إلى دي يو، دي واي إلى دي يو شو تصير؟ 9 يو أس 8. واليو نرجع هي دالة لمن؟ للإكس، فتصير دي يو إلى دي إكس، دي يو إلى دي إكس تصير 3. فحتى أريد الدي واي إلى دي إكس تكتب القانون دي واي إلى دي إكس، دي واي إلى دي يو في دي يو إلى دي إكس، وأكتب وأعوض. هنا راح يصير 9 يو أس 8 في 3، 9 في 3 27 في يو أس 8. طيب اليو أنا ما أريد تبقى، أريد بدلالة الإكس، ما راح أبقي هنا بدلالة اليو، يو هي 3 إكس ناقص 1 أعوضها، تصير 27 3 إكس ناقص 1 أس 8. مثال الثاني derivative y يساوي 3 كوساين 5 إكس تربيع زائد 2. طبعا هذا مباشرة تقدر أنت تشتغل تقول دي يو y إلى دي إكس
هو يساوي شنو؟ مشتقة الكوساين سالب ساين في مشتقة داخل القوس يصير 10 إكس. أو تقدر هنا هو شو نسوي؟ فارض إنه هذا داخل القوس يساوي يو، قال إنه اليو هو 5 إكس تربيع زائد 2، وبعدين مشتقها دي يو إلى دي إكس، مشتقها اللي صارت 10 إكس، فبعدين راجع دي واي إلى دي يو هي سالب 3 كوساين يو، وبعدين بنساين بدل اليو معوض قيمة الإكس، أو تقدر أنت تشتغلها مباشرة. Find the derivative of y يساوي 4t 3 ناقص 3t كل أس 6 using chain rule. أيضا تفرض هذه الدالة تساوي u وتشتغل بنفس الطريقة. بس لو كانت اثنيناتهم بالنسبة لدالة مثلا ال x هي دالة لل t وال y هي أيضا دالة لل t، يعني هم مثل القلم. يعني هسه اللي أخذناه قبل شوية ال y دالة لل u وبعدين راجع ال u دالة لل x، هذا قانون. لكن لو ال y دالة لل t وال x دالة لل t يعني اثنيناتهم دالة لنفس القيمة، يعني ال x لل t وال y لل t، فال dy إلى dx شو تصير؟ نجي هنا أنا ال x إلمن أشتقها لل t فتصير dx إلى dt، وال y هنا إلمن حشتقها هم لل t فتصير dy إلى dt. فشون أطلع الدي واي إلى دي إكس؟ لازم أقسم هاي القيمة على هذا القيمة، تصير دي واي إلى دي تي على دي إكس إلى دي تي. إذا أريد مشتقة ثانية تحفظ هذا القانون، المشتقة الثانية دي تربيع واي إلى دي إكس تربيع، والمشتقة الثانية المشتقة الأولى اللي إحنا طلعناها اللي هي هذه على دي إكس على دي تي، هذا قانون حفظ. شلون أكيد ما فهمنا؟ إحنا ناخذ مثال. given الإكس هو يساوي 5 تي ناقص 1 والواي 2 تي في تي ناقص 1 determine دي واي إلى دي. تروح انت تفكر الإكس هو دالة لمن؟ للتي، والواي أيضا هو دالة للتي، أنا أريد دي واي إلى دي. أجي أشتق الإكس للتي فتصير والواي للتي، زين دي واي إلى دي تي. أشتقها دي واي إلى دي تي شو تصير؟ هنا طبعا عندي قوس أدخله فتصير 2 تي تربيع ناقص 2 تي، 2 تي تربيع شو تصير؟ 4 تي ناقص 2 تي نشتقها تصير 2، وأشتق الإكس للتي فتصير دي إكس إلى دي تي شو نشتقها؟ 5. إذا أقسمهم البسط على المقام دي واي دي تي على دي إكس على دي تي تصير 4 تي ناقص 2 على 5. قلنا ما نريد نبكر دلالة التي نرجعها للإكس، أشوف يا معادلة بها إكس وتي، هذه المعادلة إكس تساوي 5 تي ناقص 1، أنا أريد أطلع التي بدلالة الإكس، يعني أنا ما أريد أبكر دلالة التي، فكل قيمة تي هنا أعوضها بإكس، فتصير إكس زائد 1 أقسمها على 5، فتصير إكس زائد 1 على 5 مكان التي. إذا كانت الواي 3 كوساين 2 تي والإكس 2 ساين تي، إذا المشتقة الثانية دي واي تربيع إلى دي إكس تربيع. زين أجي أفكر واي هو دالة للتي وليس للإكس، والإكس هو دالة للتي، اثنيناتهم بدلالة التي، إذا أستخدم هذا القانون اللي عندنا. طيب إذا أشتق دي واي إلى دي تي، دي واي إلى دي تي مشتقة الكوساين سالب ساين 2 تي في مشتقة الزاوية 2 ضروري 3 تصير سالب 6. الإكس هو دالة للتي، إذا دي إكس إلى دي تي مشتقة الساين كوساين تي والاثنين تبقى بعض. القانون أقول دي واي إلى دي إكس هي مشتقة الواي للتي على مشتقة الإكس للتي، أقسمهم سالب 3 ساين 2 تي على كوساين تي، هذا طبعا بعد ما اختصرنا 2 ويا 6 صار سالب 3. الساين 2 تي على كوساين تي نستخدم قانون ضرب الزاوية
اللي هو ساين تي كوساين تي، كوساين تي يروح كوساين تي يبقى ساين تي بس سالب 6 ساين تي. زين هو ما يريد المشتقة الأولى، يريد المشتقة الثانية. أعطيكم هذا القانون تحفظوه. المشتقة الثانية دي تربيع الواي دي إكس تربيع، المشتقة الثانية للمشتقة الأولى على دي إكس على دي تي، دي إلى دي تي، دي واي إلى تي تي شقد طلعت عندنا سالب 6 ساين تي، سالب 6 ساين تي على دي إكس إلى دي تي، وأنها دي إكس إلى تي 2 كوساين تي. أشتقها بالنسبة للتي فتصير مشتقة الساين كوساين تي تبقى سالب 6 لبرا على 2 كوساين تي، كوساين تي تروح إلى كوساين تي، سالب 6 ويا 2 سالب 3. if x تساوي 4 كوساين ثيتا والواي ساين ثيتا، الثمان دي تربيع واي دي تربيع. هنا الإكس بالنسبة للثيتا والواي للثيتا، إذا أشتق الإكس للثيتا تصير دي إكس إلى دي ثيتا، مشتقة الكوساين سالب ساين ثيتا سالب 4 ساين ثيتا، مشتقة الواي للثيتا دي واي إلى دي ثيتا، مشتقة الساين كوساين ثيتا، وأقسمهم دي واي إلى دي إكس كوساين ثيتا على سالب 4 ساين ثيتا، تصير الكوساين على الساين هو كوتان، بس سالب 1 على 4 كوتا ثيتا. أيضا هو يريد مشتقة ثانية، المشتقة الثانية شنو قانونها؟ المشتقة الثانية المشتقة الأولى اللي هو سالب 1 على 4 كوتان، مشتقة الكوتان هو كوسيكا تربيع ثيتا على دي إكس إلى دي ثيتا على سالب 4 ساين ثيتا، فصل عندنا 4 ويا الأربعة تصير 16، السالب ويا السالب يصير موجب، مشتقة الكوتان سالب سيكا تربيع تبقى على ساين ثيتا. الكوسيكا تربيع هو ساين تربيع، نزل المقام ويصير ساين أس 3 ثيتا، فيصير سالب 1 على 16 معكوس الساين هو الكوسيكا تربيع كوسيكا أس 3 ثيتا. هومورك هذا أيضا بنفس الأسلوب وبنفس الطريقة. General derivative formula يعني فد قوانين فورمولا أساسية للمشتقة. دي إلى دي إكس يو للأس إن، يعني أي دالة أسية شنو نشتقها؟ ننزل الأس والأس الناقصة 1 في مشتقة داخل القوس، بحيث إنه الإن انتجر يعني عدد صحيح. مشتقة الساين هو كوساين يو في مشتقة داخل القوس. مشتقة التان هو سيجا تربيع اليو في مشتقة داخل القوس. مشتقة السيجا هو سيجا تان في مشتقة داخل القوس. إذا عندي جذر هذا مهم تحفظه بهذا الصورة، 1 على 2 جذر يو دي يو إلى دي إكس يعني في مشتقة داخل القوس. وعندنا إذا مشتقة الكوساين هي سالب ساين يو في مشتقة داخل القوس. مشتقة الكوتان هو سالب كوسيكا تربيع اليو، ومشتقة الكوسيكا أكيد سالب كوساين كوسيكا في كوتان في مشتقة داخل القوس. شنو يعني؟ يعني هي نفس القوانين، لكن إذا كانت الزاوية مو بس إكس يعني فالدالة نشتق الزاوية في داخلها. شلون يعني؟ فاين دي واي إلى دي إكس إذا كانت الواي يساوي 3 ساين 4 إكس، لأن الزاوية شجتنا 4 إكس فما أشتق بس أرجع إنه أشتق الزاوية، يعني 3 تبقى لي برا. مشتقة الساين كوساين 4 إكس في مشتقة الزاوية مشتقة 4 إكس 4 فتصير 12 كوساين 4 إكس. مشتقة الكوساين هي سالب ساين 3 إكس في مشتقة الزاوية 3 نضربها بالاثنين تصير سالب 6 ساين 3 إكس. هنا 3 إكس تربيع ساين 2 إكس، هنا حاصل ضرب دالتين، أقول الأولى في مشتقة الثانية زائد الثانية في مشتقة الأولى. الأولى 3 إكس تربيع في مشتقة الساين
كوساين 2 إكس في مشتقة الزاوية 2 فتصير 6 إكس تربيع كوساين 2 إكس زائد الثانية اللي هي ساين 2 إكس في مشتقة الأولى 6 إكس ساين 2 إكس. وهذا همور من نفس الطريقة. مثال دي إلى دي إكس ساين 2 إكس اشتقها ساين مشتقة الساين كوساين 2 إكس في مشتقة الزاوية 2. هنا دي إلى دي إكس تان إكس تربيع زائد واحد. شوف هنا شجتنا الزاوية تان لإكس تربيع زائد واحد. إذا من أشتق التان هي سيجا تربيع هذه كلها في مشتقة الزاوية 2 إكس. دي إلى دي إكس هنا شجون هسه جذر. شنو قانون الجذر؟ أكتبه أقول دي إلى دي إكس لجذر يو هو 1/2 جذر يو في مشتقة الجذر يعني الدالة اللي داخل الجذر. أعوض 1/2 هذا الجذر ينزل كل إكس تفعيل زائد كوسيكا إكس في مشتقة الدالة اللي بداخل الجذر. فشنو هي مشتقة 3 إكس تربيع والكوسيكا هي سالب كوسيكا قطر. دي إلى دي إكس هنا دالة أسية. شو نسوي للدالة الأسية؟ نقول دي إلى دي إكس يو للأس ناقص 8 شنو مشتقتها؟ أنزل الأس سالب 8 والأس أناقص 1 يصير يو للأس ناقص 9 في مشتقة داخل القوس يو إلى دي إكس. إذا أجي أعوض سالب 8 القوس كله ينزل للأس ناقص 9 في مشتقة داخل القوس. شنو داخل القوس مشتقته؟ هوني الأول ما نضيف صفر نبقى للجزء الثاني اللي هو حاصل ضرب دالتين. الأول إكس أس 5 في مشتقة الثاني مشتقة الكوتا هو سالب كوسيكا تربيع زائد الثاني حبقي في مشتقة الأول 5 إكس قوة 4 وهنا بس مجرد رتبهم ترتيب. دي إلى دي إكس 1 إكس أس 3 زائد 2 إكس ناقص 3 هذا شنو؟ هذه ما أشتقها دالة تسعية ليش؟ عندي البسط قيمة ثابتة يعني مو حاصل قسم دالتين فأصعد البسط المكان سوري للبسط وأخليه الأس سالب 1 وأشتق على أساس إنه الدالة الأسية فنزل السالب 1 ونقص 1 يصير سالب 2 في مشتقة داخل القوس فهذه مشتقة بس السالب القوس كله ينزل الأس سالب 2 في مشتقة داخل القوس يصير 3 إكس تربيع زائد 2 وأرجع أرتبهم رجع نزل القوس دي جوا خلاه تربيع والبسط كما هو. دي إلى دي إكس ساين هنا الزاوية هي صارت فالدالة كبيرة مشتقة الساين هي كوساين أنزل الزاوية بعدين أشتقها اللي هي هذه الزاوية جذر أنزل النص والأس أنقص 1 يصير سالب نص في أيضا أرجع مشتقة داخل القوس اللي هي مشتقة الكوساين سالب ساين هنا هذا عندكم مجموعة من الهومور بنفس الطريقة. أكيد هذا هو الموضوع اليوم جديد عندكم. أي سؤال أي خطوة ما واضحة اكتبولي أما على قناة التليجرام أو على الكلاس روم أوضح لكم إياها فيديو توضيحي آخر إن شاء الله. شكرا وألتقيكم بمحاضرة جديدة إن شاء الله.